ظهرت دولة باکستان فی خریطة العالم فی عام 1947 بعدما منطقة باکستان حصلت على الاستقلال من احتلال البريطانيين. كان قادة حركة الاستقلال محمد علی جناح والشاعر الشرق علامہ محمد اقبال. باکستان لديها 4 محافظات: بلوچستان، خیبر پختونخوا، پنجاب وسندھ. عاصمة باکستان هي مدينة اسلام آباد. اسلام آباد هي مدينة جميلة جدا. الجيش الباکستانی هو الجيش ال15 الأقوى في العالم. تحتل باکستان المرتبة السادسة في أسلحة النووية في العالم. تشترك باکستان حدود مع الصين، ایران، الہند والافغانستان. مساحة باکستان 796,096 کلومیٹر. عدد نفوس فی باکستان 210 ملايين. اللغة الرسمية في باکستان هي لغة اردو. لغات أخرى في باکستان پنجابی، بلوچی، سرائکی، پشتو وكشميري. باکستان لديها الكثير من الجمال الطبيعي، مثلا وادي النيلم، الصحراء التر، مجلدہ بالتورو، بحيرة عطا آباد، بحيرة سيف الملوك، بحيرة الدموع، میدان دیوسائی، برج الترنگو وجبال کیتو. هناك العديد من الأنهار الجميلة في باکستان. 98% الباکستانيون هم المسلمون. اسلام هي الديانة الرسمية في باکستان. الديانات الأخرى هي الهندوسية، المسيحية والسيخية. العلاقة بين الباکستان والهند ليست جيدة بسبب الاحتلال الهند على منطقة كشمير التي هي منطقة باکستانية. اللعبة الأكثر لعبا في باکستان هي لعبة الكريكت، وفازت باکستان بكأس العالم للكريكت مرتين. المدن الكبرى في باکستان هي کراچی، لاہور، پشاور وفیصل آباد. کراچی هي أكبر مدينة. يبلغ عدد سكان كراچي 25 مليون. الأكلات المفضلة في باکستان: بریانی، پلاؤ، کباب، حلیم، سجی، دم پخت، حلوہ بوری. والمشروبات المفضلة في باکستان: لسی وگھوتا وشکنجبین. هؤلاء المشروبات المفضلة في باکستان.